السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم الفيديو ديالي بصحة جيده. الحداقه اللي بغى يتزوج، عندنا واحد العروسنا حادقه. صبحنا اليوم زعما خملنا ولا طرفنا، شوفوا قدينا كلشي، درنا الماعن الفوق ودرنا داكشي تاع الماكلة لتحت، واللي هي stock الماكلة واللي هي البرودويات، وهنا الدقيق وداكشي. اش هو داكشي اللي داكشي؟ باش ما يخسر لينا قطعناه ونشرناه هنا، حتى الا نشف ماشي مشكل، كنطيبو به ناشف بحال تاع الماكز، ولكن مازال طرية البنات. شي واحد الفلوكه صغيرة حطينا ديكور. وتدلعها هو. شكرا، الله يكبر بك، الله يرحم لك الوالدين. البنات شوفوا كنحفروا، كنديروا هاد les huîtres، كنديروا بهم الروز ولا الشعريه، عرفتي راه داكشي ولا les pâtes، داكشي واعر واعر. راه غير رجل البحر غتعيش فيه، تبارك الله خيرات بزاف. البطابيط شكون اللي عجن هذا البطبوط؟ أميمة. ده عندك ماما مع الصباح. وانت غير بقفكم. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا ريمان. سازقاس باركي ريمان، أزقاس باركي ريمان، أزقاس باركي ريمان، أزقاس باركي. واحد جوج ثلاثة. وين؟ 9 8 7 6 5 4 3 2 1. زيدي. وين؟ زيد. 3 2 1 0. وين؟ إلى جنب. تشوف، خليه يقطع، خليه يقطع. شعلي لي الشمعة. جيب زكريا، ياك زكريا. حلوة يا آدم، سنة حلوة يا آدم، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا آدم. سامباركي آدم، أسقى سامباركي آدم، أسقى سامباركي آدم، أسقى سامباركي آدم. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. وين؟ لا لا لا. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا يسوع، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا زيكو. أسبا سامباركي زكريا. اسكاس مباركي، اسكاس مباركي زكريا، اسكاس مباركي. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. oui يلا صوت، ديروا دير oui. زيد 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 زيد، برافو. 2 1، برافو. خلي خلي يقطع، خلي يقطع مثل تاعو. برافو. يلا. ايه شنو هو؟ يلا. ريما. ديتها الظروف ياك فاطمه. كنقي بعيو. الظروف. ماما شوف. شوفي هذاك اللي جبنا. شوف شوف. لا لا هي. استغفر الله. ها مخلط معاه يمكن. لا لا، باش يشوفوا كي دايرة شتي. فين وصلك هذاك؟ باش يسلك. يسلك. لا ديك. محار هذا راه محار، شوفي. باش يسلك كريمه، انا كيشبه لك ليه كلشي كاع كنقو. هزيه ماما، هزيه ماما. وبيتو. بابا هزلك. شنو؟ هزلك. لسانيت اولي الي سانيت اولي الي انيت اولي الي سانيت اولي الي سانيت اولي الي سانيت اولي. ديري هكا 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 يديك هكا. ريمان جات تبلات بهذا البسيس. صافي هنا شادين الطريق من بعد ما فطرنا، شادين الطريق ان شاء الله غادي نمشيو لتيزنيت. شوفوا واحد المناظر البنات، شوفوا هنا راه كلشي هادشي راه غير رملة مع الحجار. شفتوا هاد الجبل بحال هكا، واقيلا هنا عين الواد، ولكن واحد المنظر زوين الا شفتوه مباشرة. حنا في تيزنيت، حنا في تيزنيت، جو سخون سخونة تيزنيت والله. هنا الواجهة سيدي فني، الله لحقنا يا البنات. وواقفين هنايا كنتسناو واحد السيد وغادي ناخذ واحد الغرض عاد باش نزلوا للدار ان شاء الله. شوفوا كي كتشوفوا، شوفوا الجو هنايا، ما كاينه لا شمس، كاينه الشميشه ولكن ما كايناش شي شميشه قاصحة قاصحة. ومن بعد مشينا درنا الغديوه ديالنا باش نتغداو مجموعين، راكم عارفين في البحر غير فطرنا وشدينا الطريق. شوفوا يا البنات واحد الطويجين درت ليه هذه العود باش ما يكون ليه شوية الماء، حيت الخضرة البنات كتطلق الماء، ولكن بغيت زدت ليها شوية الماء حيت كاين معنا عمي، عرفتوا الناس الكبار كيبغوا شوية تاع البلول، وحتى الدراري الصغار معنا. يا سلام، حتى التلاني غاد عندي ليه شوية تاع الزيتون. صافي درت ليه غير الملح من الفوق حيت كاين عندنا صحاب الريجيم ديال البزار ما بغيتش نديرو من الفوق. من بعد ما تغدينا مشينا للحمام، راكم عارفين تلاقينا مع واحد العراسيه، واحد حميمه يا البنات بسلامتكم عليا، واحد حميمه رائعة واعرة واعرة، والحمام خاوي وزوين. ولكن هدايا البنات كيعجبني. ثاني مرة كنمشي، مشيت في 2019 وهذا العام ثاني هنايا. عرفتي راه ما نعاودش لكم، نقي نقي نقي، وكنمشي لهاد الوقيته كيكون خاوي. صافي وخرجنا، خرجنا المغرب، قعدنا دابا حدا الباب مع الجيران كنضحكوا والدراري كيلعبوا، راكم عارفين دوك الاجواء، عارفين دوك الاجواء كيفاش كيكونوا تاع الاحياء الشعبية. انا بابا تا اميمة جا من الخدمة، قالت لي ريما ندور ليه، هزهم هو وولادو، مشى دورهم واحد الدورة صغيرة وجابهم. صافي يا البنات وبقينا قاعدين حنا حتى لواحد الوقيته كنديروا كاسكروت ولا لا غنتعشاو، كنقعدوا تمايا، نقعدوا الدراري كيلعبوا، اللي غيمشي ينعس ينعس، ونبقاو مجمعين حتى لواحد الوقيته. هذا ما كان البنات، هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. كنتمنى البنات يعجبكم، تلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. زوين. هذا هو الفيديو اليوم، كنتمنى يعجبكم، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.